بعد استيلاء السلطان قلاوون على طرابلس حس الصليبيين، مش هنقول بقى بغروب شمسهم، لا هي كانت بتنزل فعلا. مع قلة الدعم ليهم من ملوك وفرسان أوروبا ما كانش قدامهم إلا إن هم يواجهوا المماليك لوحدهم بكل الإمكانيات المتاحة. فرحوا شوية لما وصل لهم خبر مرض السلطان قلاوون ووفاته، لكن في نفس الوقت قعدوا يسألوا نفسهم طب اللي جاي دوت هنعمل معاه إيه؟ ده ما عادش فاضل معانا إلا عكا وصور وبس. خلونا النهاردة نحكي بالتفصيل إزاي كانت أيامهم الأخيرة في الشرق، وإزاي تمكن السلطان الأشرف خليل بن قلاوون من فتح عكا والقضاء على الوجود الصليبي في الشام. أنا طارق الشافعي ودي قناة وقال الراوي. كان السلطان قلاوون عنده 4 أولاد وبنتين، أكبرهم كان الأمير علاء الدين علي، وتانيهم كان الأشرف خليل، ثالثهم كان الأمير أحمد، وآخرهم الناصر محمد ابن قلاوون. كان لكل واحد فيهم شخصية مختلفة عن أخوه. كان علاء الدين أحب واحد فيهم لأبوه السلطان، وكان دايما قريب من مماليكه وخاصته، علشان كده كلهم حبوه. محدش منهم علق لما أبوه ولاه ولاية العهد في حياته. كمان طلب من شيوخ الجوامع ان هم يدعوا باسمه بعد اسم ابوه في الخطبه، وتتناقش بعض العملات باسمه مع اسم ابوه، الى جانب خروجه نائب عن ابوه في عديد من الاحتفالات والمراسم. اما بقى الاشرف خليل فكان عكسه تماما، اخلاقه سيئه، عنده سنه عجرفه كده وتعالي على الامراء وقسوه في التعامل، غير ان هو كان خبيث بيحب الوقيعه بين الناس. هو اللي كان السبب في نفي العادل بدر الدين سلامش ابن السلطان بيبرس واسرته من مصر، بعد ما قال لابوه السلطان ان هو بيتواصل مع المماليك الظاهريه مماليك بيبرس وعايز يرجع سلطان من تاني. علشان كده ما كانش حد بيحبه، حتى ابوه السلطان قلاوون نفسه. في عام 1288 مرض الامير علاء الدين مرض شديد ومات، وحزن عليه ابوه بشده، واشاعوا المحيطين بيه ان اخوه هو اللي حط له سم علشان يزيحه من طريقه وتبقى ولايه العهد ليه من بعده. بس مفيش اي دليل على كده. لما خرج السلطان قلاوون بعدها بسنتين يحاصر بنياس وطرابلس، ما كانش قدامه الا الاشرف خليل يوليه نائب للغيبه، الامر اللي ما عجبش كتير من الناس، لكن قالوا كده ولا كده احنا طالعين نحارب وراجعين تاني، وهو مصيره يمشي، ابوه ما بيحبوش. لكن بعد فتح طرابلس مرض السلطان قلاوون ورجعوا بيه على مصر عيان، رقد في جناح اقامته في قلعه الجبل ومات بشكل سريع. فبدأ الأشرف خليل يتعامل مع الجميع على إنه هو السلطان. لما شاف بعض الاعتراضات من الأمراء راح جاب قاضي القضاة فتح الدين بن عبد الظاهر وسأله قول لهم يا ابن عبد الظاهر مين هو السلطان؟ ففتح ابن عبد الظاهر قدام الجميع صك الولاية لقوه فاضي. قال ابن عبد الظاهر السلطان الله يرحمه ما ولاش حد. فرد عليه الأشرف خليل واللي كان عنده 24 سنة وقتها وقال له يا سيدي هو ما ولاش، ربنا اللي ولاني، حد عنده اعتراض؟ طلب من الجميع ان هم يحلفوا له يمين الولاء فورا، وبدأ يجيب الامراء والاعيان، واللي رفضوا اغلبهم ان هم يخشوا قلعة الجبل قالوا ده ممكن يكون محضر لنا كمين جوه ويقبض علينا. فلما قالوا كده للاشرف خليل قال لهم حاضر انزل لهم انا، ونصب خيمة كبيرة في ميدان سوق السلاح قدام القلعة، وقف في مكان عالي وقدامه ترابيزة صغيرة وعليها السيف والمصحف، والأمراء يعدوا من قدامه كل واحد يحلف اليمين ويبوس ايد السلطان ويمشي. في نوفمبر عام 1290 نادى المنادي في شوارع القاهرة بإعلان السلطان الجديد، ودعا الأئمة على منابر المساجد للملك السلطان الأشرف صلاح الدين خليل بن قلاوون سلطان مصر والشام والحجاز. وزي عادة كل سلاطين المماليك أمر الأشرف خليل باعتقال كل مماليك والده وخاصته واللي تقريبا كان في عداء معاهم جميعا، وراح جاب ناس تانية بدالهم، منهم اللي كانوا قريبين منه ومنهم اللي ما كانش يعرفهم بس اعتمد عليهم لشخصيتهم القوية. ورغم ان دي مش سياسة لان هو نفسه مش بيتعظ من اللي حصل للسلاطين اللي قبله، لكنه بعد فترة حس بالامان، خلاص ما عادش باين ان في حد بينازعه الملك او معترض على وجوده. لكن برضه اللي حواليه قالوا له خلي بالك انت ممكن تكون خلصت من الامراء، لكن الناس العامة اهل مصر هنعمل فيهم ايه؟ قال لهم مش هنعمل حاجة،
هنطلع نكمل الحروب اللي بدأها والدي، والانتصارات اللي هنحققها هي اللي هترد عليهم. وبدأ أول سنين حكمه بإرسال رسالة شديدة اللهجة لرئيس طائفة فرسان المعبد في عكا، الجراند ماستر بتاعهم. قال له فيما معناه احنا طالعين نحاصر عكا وهنقضي عليكم، علشان كده مفيش داعي ان انت تبعت اي رسائل تهنئة او هدايا، لان مش هقبلها ومش هيغير ده من رأيي نهائي. لكن عكا فعلا كانت بعتت سفاره كبيره للقاهره فيها 4 من فرسان المعبد اللي كانوا بيتكلموا عربي كويس، ومعاهم هدايا قيمه للسلطان بمناسبه توليه. لكن السلطان رفض ان هو يقابلهم وامر باعتقالهم جميعا، وخرج يحشد في الجيش بتاعه ويبعت لامراء الشام يجهزوا نفسهم وجيوشهم. في مارس عام 1291 خرج السلطان الاشرف خليل من مصر بجيش كبير. من دمشق انضم له الامير حسام الدين لاشين، ومن حماه خرج المظفر تقي الدين مع الامير والمؤرخ عماد الدين ابو الفدا، ومن طرابلس خرج الامير سيف الدين بلبان، ومن الكرك خرج الامير والمؤرخ بيبرس الدودار. 4 جيوش انضمت للسلطان اجماليهم حوالي 50,000 مقاتل. بدأ بيهم بالفعل حصار عكا في اول ابريل بعد ما خرج بحوالي شهر تقريبا، وكان معاه ادوات حصار مهوله، 92 منجنيق متفاوته الاحجام، منها الضخمه اللي متشاله على 100 عجله وبيجرها 25 طور، بترمي قذائف ناريه حجمها كبير ومداها عالي. كانوا مسمينها اسامي قويه زي المنصوري والغاضب والنيران المهلكه وغيرها. حتى الاصغر منها شويه كانت برضه قوتها التدميريه عاليه، ده غير كميه مهوله من الابراج الخشبيه والسلالم، وفرقه كبيره من سلاح المهندسين معاهم اسلحه فتاكه للحفر ونقب الاسوار واصطياد المدافعين من فوق الابراج. اما بقى بالنسبه للصليبيين في عكا فما كانش قدامهم الا حشد قواتهم، طبعا ينسوا كل المشاكل والحزازيات اللي كانت بينهم ويوحدوا القيادات بتاعتهم استعدادا لمواجهه السلطان، مع الدعم اللي وصل من اوروبا. كتيبه الفرسان اللي بعتها ملك انجلترا ادوارد الاول طويل السيقان او لونج شانكس، واللي لولا المشاكل اللي كانت في بلاده وطبعا ماضيه المؤلم في عكا كان رجع يدافع عنها بنفسه. كتيبتين فرسان وصلوا من بيزا وفينيسيا الى جانب دعم تاني بسيط من هنري الثاني ملك قبرص وقوات منصور. المجموع كله كان حوالي من 30 ل 40 الف مقاتل. في الوقت ده كانت عكا متحوطه بسور مزدوج جدرانه سميكه وفيها 12 برج مراقبه ودفاع بنوها على مدار 100 سنه تقريبا. استقر الصليبيين في المدينه الساحليه المنيعه. بعد سقوط القدس اصبحت عكا هي مقر مملكه اورشليم ومقر زعيم ميليشيات فرسان المعبد وزعيم الاسكندريه وقائد اعلى فرسان التيوتون الالمان، ده غير مينا كبيره متحوطه بابراج حمايه من كل مكان وثلاث احياء سكنيه كبيره للطلاينه، غير عديد من القلاع اللي كان سكنها الميليشيات العسكريه. ونصب السلطان الاشرف خليل خيمته عند البحر قباله البرج الباباوي، وانتشرت كل الكتايب تحوط السور البري من جميع النواحي، اخرهم كانت كتايب حماه عند برج فرسان المعبد. وعلشان المماليك ما كانش معاهم اسطول فضل البحر والمينا تحت سيطره الصليبيين يدخلوا منه امدادات لوجستيه في اي وقت، وتوزع المدافعين عن المدينه بشكل سريع. تمركزت قوات قبرص في برج الملك هيو وباقي الفرسان الانجليز والطلاينه حواليهم يمين وشمال. انتشرت قوات الاسكندريه وفرسان المعبد على بقيه السور للنهايه. اما فرسان التيوتون فقالوا هيأمنوا ناحيه البحر وداخل المدينه عند برج كان اسمه البرج الملعون. في ال8 ايام الاولى بدايه من يوم 5 ابريل قصفت قوات المماليك السور قصف بلا رحمه وبدون توقف تقريبا. ده اثر على المدافعين اللي واقفين على السور من فوق، فتمكن الرماة المماليك من ان هم يقربوا من السور اكتر تحت الدروع. طبعا رموا عليهم السهام بكثافه، امطار من السهام كانت بتنزل تقريبا فوق كل الابراج. الموضوع ده اودى بحياه ناس كتير واثر على معنويات الباقي. فتحرك الصليبيين من يوم 15 ابريل، ابتدى فرسان المعبد والاسكندريه يشنوا هجمات ليليه على قوات المماليك علشان يقولوا لهم احنا مش هنفضل ندافع وبس. لكن الهجمات الليليه دي كلها فشلت بسبب يقظه المماليك واستخدامهم لدعامات خشبيه غرزوها في الارض حوالين معسكراتهم. مع ظلام الليل اللي جاي يهاجم ما بيبقاش واخد باله فبيتكعبل فيها او بتتغرس فيه. لما بيسمعهم المماليك على طول بيولعوا المشاعل وبيضربوهم بالسهام.
بعد فترة عرف الصليبيين إن الهجمات الليلية دي مش هتنفع ومش هتجيب نتيجة. في يوم 4 مايو اتجدد أملهم من تاني مع وصول الملك هنري الثاني ملك قبرص ومعاه قوات من 100 فارس وحوالي 2000 عسكري وأكل يكفيهم لفترة طويلة متشال على 40 سفينة. تولى الملك هنري قيادة الدفاع عن عكا أول ما وصل، واحتفل الصليبيين بوصوله بشكل مبالغ فيه، ولعوا نار بكثافة بكامل الأسوار تقريبا وصياح بصوت عالي على أساس إن ده يأثر على معنويات المماليك ويخليهم يفقدوا الأمل ويفكوا الحصار، لكن طبعا ده ما حصلش. تاني يوم زود المماليك القصف العنيف واستخدموا سلاح الطبلخانة بدقات عنيفة ولفترات طويلة لإرهاب المدافعين، واللي بالفعل بدأ يزيد الشعور باليأس عندهم. في الوقت اللي توالى فيه القصف اليومي على الأسوار ممكن جدا تنهار لوحدها، فما كانش قدام الملك هنري والمدافعين عن المدينة إلا التواصل مع الأشرف خليل وطلب الهدنة. يوم 6 مايو بعت الملك هنري 2 من فرسان المعبد بيتكلموا عربي كويس لمعسكر السلطان. اول ما شافهم الاشرف خليل قال لهم: ها، جبتوا مفاتيح المدينه معاكم؟ فلما قالوا له لا، قال لهم: طب انتوا جايين ليه؟ هو ده اللي انا عايزه ومش هقبل باي حاجه تانية، واقسم بالله ان انا همنح الامان لكل الموجودين في المدينه، الكل هيأمن على حياته وماله وعياله في حاله لو سلمتوا المدينه بدون قتال. اما بقى لو استمرت المقاومه هقتحم المدينه وادخل ومحدش يلومني في اللي انا هعمله. قالوا له الفرسان: احنا مش جايين نتكلم في كده، احنا جايين نطلب الرحمه للناس، لكن برضه هنبلغ كلامك ده للقياده. وقبل ما يمشوا وقعت قذيفه من ابراج عكا قرب خيمه السلطان، افتكر ان ده كمين واعتقل ال2 فرسان وكان هيقتلهم، لكن بعض الامراء اللي حواليه قالوا له: لا، دي ممكن فعلا تبقى قذيفه طايشه، وهم لما يرجعوا ويبلغوا كلامنا للقوات بتوعهم يسلموا المدينه. فعفى عنهم السلطان وسابهم يرجعوا لعكا. طبعا فشلت المفاوضات وقرر الملك هنري ان هو يستكمل الدفاع عن عكا للنهايه، في حين كانت معنويات المدافعين عن البلد بتنهار يوم بعد يوم. ابتدى الاكل يقل، ابتدى السلاح يخلص، ابتدى المدنيين التجار يشحنوا اموالهم وعزالهم ويمشوا من المدينه. في نفس الوقت اللي نجح فيه سلاح المهندسين من جيش المماليك ان هم يشقوا خندق في الارض يغطوه بالدروع لغايه تحت الاسوار، التكتيك العسكري اللي ما كانش الصليبيين مستعدين ليه وهيستخدموا بعد كده كتير من الجيوش في حروبهم. المماليك كانوا اول من استخدموه في حصار عكا، فدخل كتير من الجنود في الخنادق ديت. في يوم 8 يونيو نجحوا في نقب السور قرب باب القديس أنطوان، انهار برجين من أبراجه، فأصبحت في فتحة كبيرة في السور هجم منها كتيبة من المماليك، لكن لبسالة المدافعين فشل الهجوم. لكن كده ولا كده الفتحة ما زالت موجودة، أصبحت نقطة ضعيفة في السور. وفي فجر يوم 18 مايو سمع الصليبيين أصوات الطبول اللي كانت متشالة على 300 جمل تقريبا، صوت كان رهيب. زحف المماليك بكثافة تجاه باب القديس أنطوان باعتباره نقطة دخولهم للمدينة. مع اندفاع اللي داخلين ملوا الفراغ بين السورين وأجبروا المدافعين على الارتداد للأسوار الخلفية، فاحتل المماليك الأسوار دي بأبراجها، رفعوا عليها أعلامهم الصفراء المميزة. بعدها اندفعوا زي السيل جوه المدينة وهم بيصيحوا صيحات الحرب الله أكبر ومعاهم الطبول. وأول ما شاف الملك هنري المنظر ده أخذ بعضه هو وفرسانه ومعاهم قائد أعلى الإسكندرية وهربوا على قبرص، سابوا المدينة اللي هم كانوا جايين يدافعوا عنها لقدر ربنا. وبكده عرف كل المدافعين عن المدينة يقينا إن هي دي النهاية. وفي شوارع المدينة دار قتال عنيف بين اللي نجوا من اقتحام الأسوار من فرسان الصليبيين، تمركزوا جوه الحصون والبيوت وقعدوا يصطادوا جنود المماليك بالسهام ويعملوا لهم كماين. لكن مع قلة السلاح معاهم وانهيار معنوياتهم بسرعة سابوا أماكنهم وجريوا على المينا يلحقوا أي قارب ياخدهم بره البلد خالص. وبسبب زيادة التحميل غرقت بعض القوارب اللي فيها، وأثر جنود المماليك عدد كبير من الصليبيين وسكان المدينة في الاقتحام العظيم، بعد ما سيطر جنود المماليك على الأسوار بكل ما فيها من أبواب وأبراج.
في يوم 19 مايو وبعد 44 يوم حصار دخل السلطان الأشرف خليل المدينة على حصانه الأبيض، وبين قواته اللي انتشروا يشيلوا أعلام الصليبيين من كل مكان ويحطوا الرايات الصفراء بتاعتهم. وكان آخر موقع استسلم للمماليك هو قلعة كبيرة لفرسان المعبد ناحية البحر، وجنب الأحياء السكنية اللي كان بيسكنها التجار الطلاينة لجأ ليه كل الفرسان اللي معرفوش يهربوا. حاصر المماليك القلعة دي من كل ناحية، ولما فشل التفاهم مع اللي جواها لجأوا لضرب أساساتها بالحفر تحتها وهدمها فوق دماغهم علشان تبقى نهاية الصليبيين جوه المدينة المنيعة اللي دام استعمارهم ليها 100 سنة تقريبا. وبعد كده وبعد ما أخذ السلطان الأشرف خليل جولة جوه مدينة عكا علشان يتأكد من تمام السيطرة عليها وخلوها من كل الصليبيين، أمر بهدم المدينة عن آخرها وبيوتها وحصونها وأبراجها وأسوارها. قال مش عايز أشوف فيها حجر قايم على حجر، هنبنيها تاني بعدين، لكن دلوقتي أنا مش عايز أي حاجة لأي حد يتحصن بيها ممكن يفكر إن هو يجي يستعيد عكا من جديد. بعدها نشر قواته تجاه صيدا في يوليو من نفس السنة. أول ما شافهم المدافعين عن المدينة أخذوا بعضهم وخرجوا من ناحية البحر. دخلت قوات السلطان تاني يوم في هدوء المدينة وبدون مقاومة، وبعد كده توجهت القوات لبيروت واللي برضه استسلم قائدها للمماليك وخرج منها هو وقواته في 23 يوليو. هدم المماليك أبراجها وأسوارها ومنحوا سكانها الأمان، اللي عايز يرحل يرحل واللي عايز يقعد يقعد، فرحل أغلبهم واللي كانوا من الموارنة على قبرص. بعد كده توجهت القوات لحيفا، استولت عليها بسهولة برضه في أول أغسطس، هدمت برضه أبراجها وأسوارها، وتوجهت بعد كده لحصار عتليت واللي كانت آخر معقل لفرسان المعبد والصليبيين بطول ساحل الشام، استولوا عليها في 14 أغسطس. بعد كده ولمدة سنتين استمرت الدوريات المملوكية تجوب الشواطئ من غزة وعسقلان لطرسوس وأنطاكيا، تهد أي قلعة ممكن يتحصن بيها أي حد يفكر يجي الشام بعد كده. وبكده قفلوا صفحة الوجود الصليبي في الشرق واللي استمر ل 200 سنة تقريبا. ساد بعدها الهدوء في كل مدن الشام طوال فترة حكم المماليك. أرخ لفتح عكا عديد من المؤرخين، أولهم كان أبو الفدا في كتابه المختصر وبيبرس الدودار في كتابه زبدة الفكرة، والاتنين دول كانوا شهود عيان شافوا كل كبيرة وصغيرة في الجانب المملوكي من الأحداث. نقل عنهم بعد كده عديد من المؤرخين بتحقيق وتدقيق زي القلقشندي في صبح الأعشى، والمقريزي في كتابه السلوك، وأبو المحاسن ابن تغري بردي في النجوم الزاهرة، وابن إياس في بدائع الزهور. ومن الجانب الصليبي كتب أحد فرسان المعبد المجهولين عن الأحداث ووقع عليها باسم تمبلر اوف تاير أو فارس المعبد من صيدا. محدش عارف هو مين، محدش عارف هل كان معاصر للأحداث ولا كان في فترة لاحقة، لكن هو دون الأحداث من الجانب الصليبي بدقة وتفاصيل كبيرة. لاحقا نقل عنه بتدقيق وتحقيق عديد من المؤرخين، أهمهم البريطاني ستيفن رانسمان واللي كان من أشهر اللي كتبوا عن الحروب الصليبية في العصر الحديث. طبعا مع مطابقة اللي كتبوه مع المؤرخين العرب نعرف الصورة الكاملة بره وجوه الأسوار. عكا المدينة الساحلية المنيعة اللي استعصت على كتير من القادة العظام، صلاح الدين الأيوبي، الظاهر بيبرس، نابليون بونابرت، ولكنها النهارده بتسلم لجيش الأشرف خليل بن قلاوون، ومن بعده بحوالي 500 سنة وشوية لإبراهيم باشا ابن محمد علي. علشان كده كان فتح عكا من الأمور المنيعة في التاريخ العسكري. أما بقى الأشرف خليل فبعد فتوحات عكا وباقي مدن الشام رجع على القاهرة فرحان بنفسه. استقبلوا أهل مصر كلهم عند باب النصر باحتفالات عظيمة وزينة. بيحكي ابن تغري بردي إن هم فرشوا مساحات كبيرة من الحرير يعدي عليها الأشرف بحوافر فرسه الأبيض وهو رافع سيفه في الهواء، ومن وراه طابور الأسرى وأعلامهم المنكسة. كده أكد السلطان على أحقيته بالملك وتعزز موقفه قدام الأمراء من المماليك. ولكن لأنه ما كانش سياسي ولا له عزيز ولا حد قريب منه، زادت الدسائس بينه وبين نائبه الأمير بدر الدين بدرة، واللي صادر السلطان كتير من أملاكه واعتقل بعض مماليكه.
فراح بدر الدين بدرة اتفق مع الامير حسام الدين لاشين امير دمشق على اغتيال السلطان. استنوا لغايه اما راح في رحله صيد قرب بالمطامير بحيره، وهناك هم اللي اصطادوه. في نهايه ديسمبر عام 1293 مات السلطان الاشرف خليل. فضل جثمانه مرمي على الارض لمده يومين لغايه اما تدخل والي البحيره الامير عز الدين العجمي وشاله، وتولى دفنه بمعاونه بعض الامراء في الجامع بتاع السلطان اللي كان امر بانشائه قرب مسجد السيده نفيسه. دام حكم السلطان الاشرف خليل 3 سنين وشهرين، ما كانش عنده اولاد، فساب العرش يتقاتلوا عليه الامراء اللي قتلوه بزعامه الامير بدر الدين بدرة، ومماليك السلطان او انصاره بزعامه الامير زين الدين كتبغة. وكعاده المماليك تم توليه الامير الناصر محمد ابن قلاوون سلطان مؤقت، كان عنده 9 سنين وقتها، لغايه ما يتفقوا على كينونه السلطان الجديد علشان يبدا عهد جديد من الدسائس والمؤامرات والاقتتال على العرش في تاريخ دوله المماليك. ونواصل كلامنا عنهم خلال الحلقات اللي جايه ان شاء الله. تابعونا. ولغايه هنا انتهت حلقتنا، لكن كلامنا لسه ما انتهاش. اكد على اشتراكك في القناه علشان تتابع معانا الحلقات اللي جايه، لايك الحلقه وشير لاصحابك علشان تساعدونا نوصل للمزيد. شكرا لكل اللي بيدعمونا عن طريق الانتساب للقناه. دوس على الزرار الابيض اللي تحت تفهم اكتر. في انتظار تعليقاتكم، واستنوا مزيد من حلقاتنا على قناه وقال الراوي.